مساء الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معايا في هاد la nouvelle vidéo. Alors كيما راكم تشوفوا راني مع القضيان، راني مع sachets et tout. Donc voilà، هذا قضيان تاعي تاع الشهر. انا كي نقضي تاع الشهر، وعندي قضيان تاع la semaine وحدو تاع الخضرة تاع واش راح نطيب في la semaine. Donc في هاد la vidéo راح نفهمكم كامل كيفاش ندير انايا، peut-être تاخذوا هكا des idées ولا تعودوا ديروا كيما انا، parce que la méthode لاني نمشي بها ساعدتني بزاف وما نخسر والو وما نرمي والو. الحاجة الاولى اللي نبدا بها كيما راكم تشوفوا غير ندخل القضيان. D'habitude نخليه عند الباب ما ندخلوش، mais comme البارح ما دخلناش بكري للدار alors دخلتو نديزانفيكتي كلش. نبدا يعني من برا sachets كامل نرمي عليهم الماء ونكون دايرة فيه l'eau javel ما يكونش concentré، ونخليهم un petit moment ومن بعد نبدا نفرغ sachets تاعي. كاع الحاجات اللي نقدر نغسلهم ويقدروا يتشمخوا بالماء كامل نجبدهم باش راح ندير la même chose كيما درت مع sachets، نزيد ندير مع العفايس هادو كاع اللي شريتهم. راني en retard بزاف parce que هاد la vidéo تاني كنت فيلميتها ça fait longtemps، ما كانش عندي بزاف الوقت، ما راهوش عندي بزاف الوقت، مانيش نلحق ندير le montage ونصور et tout. Plutôt les vidéos راهم واجدين، juste le montage اللي مانيش نلحق نديرو. Donc voilà كيما راكم تشوفوا، اكو شفتوني كيفاش رميت هذاك الماء l'eau javel على هاد les produits كامل. هادوما كيما شفتوهم ما يصرى لهم والو كي نشمخوهم، كي نرمي عليهم الماء l'eau javel نزيد نخليهم un petit moment ونشد لهم كامل ونخليهم يقطروا. واللي يتابعوني sur انستغرام راهم شافوني بلي كي نقضي ندير هكذا، وهدرت déjà على هاد le point concernant le Covid بلي on est obligé نديرو هكذايا، ما نلعبوش بروحنا parce que ما نقدروش نعرفو وين راهو كلاصق. كما قلت لكم كملت ب la méthode اللي كنا نديروها، اللي كنت نديرها مع ماما، اللي كانت ديرها ماما. Alors même كي تزوجت كملت نديرها، ما حبست والو. كان نهار هاد الحاجة اللي نشريها نديرها، حتى راجلي يقعد غير يضحك عليا ويقول لي انت موسوسه وكذا. Oui بالك صح انا موسوسه، parce que شفت la plupart تاع الناس ما يديروش هاد الحاجة، يشرو normal من برا، ياكلو normal من برا. انا هاد الحاجة ما قدرتش نديرها، ما نقدرش، والفت هكذا. Donc voilà، وهاد العفايس باينين يتشمخوا ما نقدرش نرمي عليهم الماء، نجوز عليهم برك un chiffon فيه تاني الماء و l'eau javel، وهذا ما كان. هكا تشوفوا la levure تاني ونمسحها. الحاجة ما نخليها، نمسح كلش à part les légumes ما نقدرش نواسيهم، نخاف يفسدوا لي je sais pas، ندير لهم le tiroir تاعهم وحده في الفريجيدير، باينين les tiroirs تاعو نحطهم هكذاك. Une fois نروح نخدم بهم نغسلهم. هادو ما اللي بقاو هنا دوكا c'est les légumes et les fruits، نخليهم à la fin حتى وين نفرز كلش، نخمل كلش، نجوز un chiffon على الفريجيدير باش نجي ليهم. Voilà دوكا راني حنجوز un chiffon على ال frigidaire. Il est propre parce que انا presque هكا ما نخليهش كامل يتوسخ، نجوز له غير نشوف une tache نجوز له ما نخليهش. Donc نفرغ كلش les tiroirs هادوما نفرغهم، les box هادوك de rangement نحيهم تاني ونبدا نفرز فيه. OK ما على بالكم ال frigidaire c'est un endroit اللي لازم يقعد toujours propre نقي، toujours نوقفوا عليه la tâche اللي تكون نكون معاها. هذه هي. Voilà انا حنجوز له juste un chiffon فيه الخل باش ما يقعدش مضبب. وهاكا على بالكم الخل pardon يديزانفيكتي les microbes et tout. هذه هي. كما قلت لكم حنجوز له غير شوية شوية، ماشي حاجة كبيرة parce que comme هذيك الحاجة نوقف عليها ما راهيش راح تتراكم علينا الخدمة. Ça veut dire صح ماشي نكونوا accros لل ménage ولازم، mais كاين des endroits اللي لازم نوقفوا عليهم، لازم tout le temps un chiffon هكذا. Par exemple même frigidaire من برا هكا de temps en temps un chiffon، غير تكملي la vaisselle تكملي شغلك. Un chiffon راكي تجوزتيه على الفريجيدير تاعك، تجوزي على les placards تاعك، على les éléments تاعك. Voilà، هكايا تقعد لك الحالة toujours نقية وما تعيش بزاف كي تكوني تمسحي ولا. Voilà les filles، ودوكا حبيت نحكي لكم على ma méthode انا في القضيان تاع الشهر، في القضيان تاع la semaine، parce que كاين قضيان تاع الشهر نديرو وحدو وكاين قضيان تاع les 4 semaines وحدهم. Ça veut dire عندي في le mois نقضي الحوايج الكبار، السكر نقضي le paquet الكبير تاع 5 كيلو، farine تاع 5 كيلو، دقيق نشري، bon نشري ما نشريش، كنت نشري تاع 5 كيلو mais ولا يقعد لي بزاف ونخاف ياك يتعمر هو بهذاك يجي فيه الدود ولا je sais pas. Alors وليت نشري 2 كيلو moyen، 2 كيلو رطب، هما les généralement نخدم بهم ونطيح سوا سوا. Voilà، كيما قلت لكم هذه هي، نشرو هذوك الحوايج الكبار، liquide تاع la machine، اسمهم les détergents، هاد الحوايج كامل اللي نسحقوهم في الشهر راهم باينين. Début تاع le mois تشروهم كامل، de préférence توجدوا une liste وتكتبوا كاع واش تسحقوا. من بعد تيك وهذا pardon ندير لها le budget تاعها، تاع ندير le budget تاع le mois وحده. ومن بعد عندي تاع les semaines، chaque semaine تاني عندها le budget تاعها وحده، parce que علاش؟ Chaque semaine نشرو les légumes، نشري انا chaque semaine نشري les légumes، نشري les fruits، نشري les viandes، الدجاج، la viande rouge، ça dépend واش انا حنطيب. Voilà، justement دوك نحكي لكم على هاد le point. كيما قلت لكم، voilà، في la semaine هادو هما اللي نشريهم، وانا chaque semaine نوجد واش راني رايحة نطيب. Par exemple ندير تاني une liste تاع طيابات كامل، Samedi حندير كدا، dimanche حندير كدا، lundi حندير كدا، نقضي سوا سوا على واش راني نطيب. Par exemple في هاد la semaine راح نسحق environ زعما حندير قيس deux plats فيهم بطاطا، نشوف à peu près شحال نسحق. وانا تاني un point نهضر لكم عليه اللي هو نطيب فطور وعشاء، ça veut dire فطور وعشاء، voilà، ماشي ندير deux fois اسمو et ça dépend شكون طيبت. Parfois ما نقدروش ناكلو هذاك le plat، pardon، le plat deux fois، surtout اذا كانت حاجة ما لازمش تعاود تسخن. كاين بزاف les plats اللي ما نقدروش ناكلوهم فطور وعشاء. Voilà، هاد les boîtes راني دايرة فيهم سكر، فرينه ودقيق هذاك ال moyen، plutôt رطب. كيما هنايا السكر ما شريتش، الفرينة ما شريتش parce que كانوا عندي. السكر يشد لي plus que 2 mois، ما قعدتش نشري كل شهر. Voilà، هذا c'est دقيق تاع القمح، ما نخدم به بزاف. راجلي يحب هذا الخبز تاع القمح حيتو، بصح ما نخدمش بهم بزاف. Donc voilà، راكو تشوفوا راني حطيتهم، mais قلت plus tard شوية نكمل هاد la partie هنايا، le plan de travail هذا نكملو كامل حتى لهنا، هكا نزيد نخدم داخل des tiroirs et tout اللي نقدر نحط فيهم كلش. وكما كنتو تشوفوا غيليز هاوليك يموت على الساشيات. Déjà كي نقدو وندخلو القضيان déjà راح يجري للساشيات. هاي جليس، هاي جليس، شاك دير؟ شاك دير؟ قال هاليك منا نحب انا نمدها يدوبتيوها، مازال ما صبتش وين نديها. هاي جليس، مش باك؟ Coucou. هيا غير جليس، خلاص خليني نكمل شغلي، parce que لو كان هكا نقعد نعند فيه نقعد ونتعطل وما نخدمش. هيا يا الصهد، هيا هيا روح، هيا هيا. ودوكا حبيت نوري لكم quelques trucs اللي شريتهم، كيما هاد العفسة على بالي كامل تعرفوها، شحال وانا نحوس نشريها، jamais صبتها في طريقي، حتى هاد المرة صبتها شريتها. شريت تاني هاد les sacs، اذا تعرفوهم، c'est des sacs de rangement sous vide، تعمروا فيهم des couettes، les vestes الخشان، حوايج تاني زعما les pulls تاع الشتا اللي ما عندهاش l'espace bien sûr، ما كاش وين تحطهم. هادوما c'est des dimensions، ça dépend تحبي صغير كبير، فيهم plusieurs. انا هذا لي هادي برك لي صبتها، هادي فيها voilà قريب 1 متر على 70. شوفوا كيفاش يجي، هما كان يجو transparents كامل، يجو كامل plutôt transparents. Voilà، تجي هكا وكاينين كي تعمري القش لداخل، les vestes et tout، هنايا تحطي الاخر تاع l'aspirateur. ما باليش اذا تعرفوا le principe تاعهم كيفاش. هادو ما تعمروهم بالقش ومن بعد ديروا l'aspirateur، يجبد كامل النفس pardon اللي فيهم، يجبدها كامل، يولي le sac صغير، malgré تكون داخل deux ولا trois couettes يوليو رقيق، يولي le sac رقيق منا منين يتحل باش تعمرو. Finalement هذه ماشي اللي نحلو بها، هذه juste نغلقو بها. انا عمالي نحلو بها تاني، هذه juste كي تعمري داخل القش تاعك، هذه هي اللي تغلقي بها. انا قاعدة هنا نسيي، عن بالي نحل بها. كما قلت لكم هاد les sacs بزاف هايلين، surtout اللي ما عندهاش l'espace، ما عندهاش وين تحطي tout. على بالكم la couette شحال فيها ال volume، alors هادو ما تستفو deux trois couettes normal وتجبدوها ب l'aspirateur، راح تولي لكم رقيقه، وتحطوهم في le lit داك اللي فيه le coffre bien sûr، هو اللي يتخباو فيه هادوما. Sinon تشوفوا نتوما وين تحطوهم، ça dépend. Voilà، وتاني ça dépend la qualité تاعهم. انا apparemment هذا اللي شريتهم ماشي حاجة مليحة مليحه، جاب ربي شوية ناقصين، parce que صبت واحد متقوب ما باش يدير القش تاعي، parce que انا شارجيتهم وخليتهم، ما درتلهمش l'aspirateur حتى من بعد، alors صبتو متقوب. دوك est-ce que شريتو متقوب ولا تقبوا لي القط بالاخر، ما نعرف. Voilà، هذه هي، كما قلت لكم شريتهم 25,000. شريت تاني هادوما، c'est des torchons كبار نغطي بيهم، شتي كي تخلي الحاجة تخمر ولا تغطي بيهم حاجه. كنت نشريهم، ما باليش ما نصيبهمش، ما فهمتش وين يروحوا لي، est-ce que كي ننشرهم في la terrasse يطيروا ولا ما فهمت. Alors زدت شريت هاد الزوج هادو deux ب30,000. شريت تاني هاد ال rouleau تاع الحطب صغيور، parce que عندي واحد كبير، زدت شريت واحد صغيور parce que من داك ما يدورليش في البلاطو كي نروح نحل في ال plateau direct. وهذا ما شريت زوج غلايف تاع المخايد، راني à chaque fois نشري بزوج parce que في ال trousseau تاعي ما شريتهمش. كنت شاريه هذوك les parures de drap، mais من بعد خممت ما نقدرش نديرو هادوك، parce que هادوك شغل تخليهم غير الجباح، تقعدي ديريهم ترقدي عليهم يفسدوا يحولوا. Alors راني à chaque fois نشري هكا زوج باش نصيب باش نبدلو بهم bien sûr. Voilà، هادو شريتهم 30,000 ولا 40,000 زوج. وهذا c'est un papier autocollant، شريتو باش نديرو حاجاكم في الباب تاع التواليت تاعنا، parce que la partie الفوقانيه جاية زجاج. Bon، هذاك الزجاج marbré بصح يبين شويه. هادو ما c'est des box de rangement، كو تعرفوهم، شريتهم هذه الكبيرة كامل 15,000 الوحده. وشريت هذا تاني البنات، شريته ب28,000، ماشي تاع اللي مخدومين بالبامبو. وكاين هادو مع les sous-verres مع هذيك الكبيرة تاعهم pour les marmites ولا les casseroles et tout، هادو 5000 الوحدة صغيره، والكبيرة هذيك ب12,000. هنا هذا c'est un crochet pour درتو برك الطابلي تاع الشغل et tout. وشريت تاني bon هذا، كاين هذا تاع يسق frigidaire. Voilà، نعم ما شريتش، شريتو قيس 7000 ولا. وشريت une série تاع المغارف، فراشات مواز، فراشات صغار، مغارف صغار، والمغارف صغار كامل تاع القهوه. Voilà، parce que دوك نحكي لكم على اللي كانوا عندي كارثه. Voilà، هادو ما والله ما شفيت les prix، والله غير نعاود نتفكرهم برك ونقول لكم les prix تاعهم. Mais شريت هادو ما normalement qualité مليحه. Voilà، كما كنتم تشوفوا لهيكا واقيلا المغارف والفراشة 330,000، هادوما 35,000. Juste هادوما كانوا ما عندوش اللي شريتهم عليه، رحت شريتهم جهة واحدة اخرى، شريتهم 35,000. Voilà، mais الفراشة الصغار والمغارف الصغيورين كامل شريتهم ب25,000. المواس اللي يجو غاليين قال لي parce que على جال ال poids، المواس 40,000 ولا 45,000. Voilà، ودوك انا حنوري لكم اللي كانوا عندي. Vraiment كارثه، ما صح شريتهم رخاص، une boîte فيها كلش ب80,000. هاوليك شوفوا واش يصرالهم، surtout الفراشط كي نروح نرفد بيهم حاجة نعبز ولا يتكسروا directement، تكسروا لي كامل. قعدت بلا مغارف، قعدت بلا فراشط، قعدوا غير المواس اللي يصلحوا parce que ما نخدمش بيهم بزاف. Voilà، هادوما je vous déconseille تشرو منهم، كارثه. ودوك نروح نكمل نستف واش بقى لي من ال ravitaillement. كيما هاد القدر دايراتو spécial ليهم القضيان تاع la semaine اللي نكون حنطيبو في السمانه et tout، نديرو هنايا. Bon، كاينين عفايس bien sûr تاع le mois، كيما اللحظة نشريها تاع شهر. هاد المرة ما شريتش je pense parce que بقات لي. كيما الروز تاني نشري paquet تاع شهر، نشري 1 كيلو يكفيني pour un mois. كنت نشري بسمتي هذاك le paquet الويسام je pense، ومن بعد ديك وليت نشوفو، وليت نصيب تاع الميزان هو بسمتي تاني، alors surtout la même chose، donc وليت نشريه les moins chers و وليت نشري هذاك. Voilà، هذا هما هما كيفاش يجو. ايو، شوف الكوزينة كيفاش راهي تخوف، راهي صح تخوف. كي كانت هكذا قاعدة نقول يا ربي واش حيفرزها لي هذه، كنت خلاص عييت، عييت تاع الصح، عييت. الفريز هذاك تاع القضيان نكره كي يلحق le mois باش نروح نفرز هذاك القضيان parce que جبده بزاف بزاف، ما تجي تستفي، ما تجي تمسحي، ما تجي ديري. مع انا ندير هذاك الخدمة كامل، راكو على بالكم، راكو شفتوني كيفاش بزاف نعيا. وهذه الفيحة شوفوا واش دايرة حاله، شحال تحب تلعب مسكينه. نهار جبنا غير تاني كان صغير هكا ما يلعبش كامل معنا، كان يخاف بزاف، mais هذه ولا غير حرت فيها مسكينه كيفاش تحب تلعب، ما غير تغيض. كيما قلت لكم راني نستنى شكون ي adopter ها، مازال ما داوهاش. اللي حبيتيها يقول لي. شوفوا شوفوا كيفاش دير مسكينه. Donc voilà، نروح نكمل واش بقالي. كيما دوكا هنا راني حنمسح ونكون normalement فريتها، ça y est، بقالي نمسح و ça y est ونتلاقاو. Voilà les filles، هاوليك le frigidaire تاعي كيفاش نظمتو. هذا le tiroir الفوقاني كامل راني دايرة في هذاك ليان مرقاز باش نطيبو العشية ان شاء الله. هنا هادو les box de rangement، راكو شفتو كي ستفتهم قبيلة واش حطيت فيهم، هادوك les boîtes تاع ال conserve تاع كل حاجه. هنا tiroir تاع des fruits درت فيه، ولي تحتو راني دايرة هنا tomates cerises، هذه كابويا كنت شريتها. هنا واش راني حاطه؟ هنا قارص، وهذا كنت طيبت لحم الحلو من نهار وقفت عرفه، مازال قاعد لي انا في يفسد ولا لا لا. وهذا le tiroir راني دايرة فيه les légumes كامل. La courgette على بالي تقولوا لي بزاف علاش، parce que نطيب منها للقط، يحبها يموت عليها ونطيب له منها، c'est pour ça بزاف. زروديه تاني نطيب له منها. Voilà، وكاين هنا le dernier tiroir، هذا راني دايرة فيه هادو مع les choux rouges باش نديرهم salade، راجلي يحبهم salade. هنا عندي sachet هذه فيها النعناع، دوك غدوه ان شاء الله يجي الماء نغسلها à l'aise، ما نحبش نغسلها بالليان. والسلق تاني راني نستنى يجيني الماء ونغسلو ونطيبو. هذه هي. Voilà، ما حبيت تغلق لي، راني بيد وحده ويد في التليفون، c'est pour ça. Voilà، هاوليك كيفاش جا. هنا هاد le côté راني دايرة البيض، هنا راني دايرة لاتاي كان باقي لي من لاتاي، هنا راني دايرة le blanc d'œuf تاني كان باقي لي منه، ما نعرفوش خدمته بقالي. حاطه ياغورت، اللبن، هذه congé choco، la margarine والمزهر. وهذيك هديه الفيحة مازالت تدور. لهنا la fin de la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون فتكم يا لو كان شوية. دوكا ما بقى غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم، ردوا بالكم من le Covid، خذوا الاحتياطات تاعكم كامل، عقموا يديكم، ديروا la bavette تاعكم، تباعد ما تنساوش. هاد le moment شوية نقصوا الزيارات تاع la famille tout حتى ينقص علينا هاد المرض شوية ان شاء الله يا ربي. Donc voilà، كما كتشوفوا هاد la plante réglisse ياكل منها ديالو، على بالكم القطوط يحبوا ياكلوا الحشيش. Voilà les filles، نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في nouvelle vidéo ان شاء الله. Bye bye.